يو السلام عليكم، عاودت لكم جديد مع ال extra تاع Unravel، parce que مازالو كاين واحد ال challenges نلعبوهم من غير mode histoire، donc لازم ديرهم parce que نشوفو شنو هما ذو challenges. قال لك يا خاطر mode histoire، mais نسيوهم نشوفوهم بالك كاين كاش وحجيات والغاز شابين. challenge الاول pipe dream، ان شاء الله ما يكونوش عفسه خشينه parce que مش باغي نكسر راسي، راني I'm done كيما يقول لك ناس بكري. هاو كيما تشوفو personnage الفوق هذاك واقيلا لازم تسلكهم، قال لك سلك صحابك عفسه هكا. يا ما اصبر، انا مخلط والله العظيم مخلط، انا عيان مش طايق ما نخمم، مش ما با صايب كلمة شنو حنهضر. المهم نسي بزاف اللي حيشوفوا l'épisode هذا ال extra، parce que اذا تبعتو mode histoire ما كانتش vraiment زعما دوك الحجيات اللي صعاب بزاف، اكثر ما كانت زعما شي تكون خفيف في عقلك ماشي في تخمامك، غير كنت تخمام تحتاج عقلك. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. درت والو قيل طلعت تبا، لازم نطلع الفوقا وقيلة. ها شد مليح. لازم نطلع فوق هذيك الفوقة mais غير بالعقل شوية، زيد شوية. ما تكفينيش impossible. فرشد ولكن جعل اللي وقيلة هي non. ما يلحقش. اي راسي راح يتحرق. جيحونا اللي يجوا على بالك تاع القريصة ومشيو كليك. ما تسقسونيش شاني ندير، ما تسقسونيش، راني نخلط بزاف. المهم راك نشوف كيفاه نجري الفيديو ولا مانيش عارف، باش ما نبلعطكمش تقولوا بلعط، parce que مش باغي نخدم راسي، mais مش باغي نبلعط ثانيك. نشوف الحل ولا شي فايت، الا اذا ضربت واحد فايت 45 دقيقة ولا ساعة. شوف الحل، ما تقولوا لي ما نقولكم، parce que ما يستاهلش فيديو يجيب لي 20 minutes انا نضيع حياتي عليه. انا راسي خشين مبغاش تمشي هذه تاع جعلوله، mais راني غير سيي فيه. هي sûr ماشي الحل، mais في راسي بالك تبان لي bug ولا كش عارف. تلفت بقوة والله، لا تلفت بقوة. ما تمسخرش بينا، ما تمسخرش بينا والله ما شتها هذيك. حاجة حاجة ضيعتك. شاهو دركا. هاي يعني لحقت ولا لازم في الزوج؟ وعلاه نحس روحي بايخ على بالك، نحس روحي جايح. تعاود ترجع دركا. اطلق. impossible نفوت، تعاود ترجع parce que. كيش كيف تكون خفيف تبدا تجبد في الحبيله تعاود ترجع للنص. قاعدين نسحقو الابيض ثاني بكا متسفق. مش باغي نهبط، انا خايف خايف لك هذاك التعب يروح في باطل. ايه c'est bon c'est bon c'est bon. تبا تبا لي ولحياتي. انا تفهمت تخمم zéro. قولوا لي انا صح خاطيني ولا احجيه صح صعيبة اذا لعبتوا ال jeu ولا اذا صبتوا الحل كي كنتوا تتفرجوا في الفيديو. 10 دقايق 10 دقايق وانا نلعب فيه. قولوا 9 دقايق نحو ال intro يا سيدي. ولا لا تقول لي 12 احجيه وقيلة كاع هكا. تبا نحبس انا direct خلاص. ثم شجي quatre vidéos parce que 12 في 10 دقايق. هذا ال challenge الاول هذا، ثم بالك هو الساهل. Climbing up the walls، تسلق الحيوط الحيطان بالك تقولوا مياش عربية. قيسنيش عندهم هذه، تقيس فيا لهنا. بالك هاتيها اصبر، بالك ندوروها باش تقيسني من جهة هذوك parce que الشي راني حنفوت عليهم، sinon ما يديرهملكش فماك. كيف تدورها من؟ non كاش طريق من؟ بالك هادي دايرينها اون كطيح ولا اش كيف يتقاس مومياء. بالك دايرينها كطيح ولا تلحق كالعيا تلحق بلا. اولا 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 شتو السموذيتي ولا ما شتوهاش؟ انتهاء. انا ما سقموش كيف يخدمو زعما يطلع فيه هذي، كيف يطلع تحسبو يبدا يشغل رجليه يبداو يلعبو وما تحسش شغل logistique. تبا رحت ليها ما سخاش. كون خفيف كون خفيف كون خفيف كون كنت نجيبها من الضرب الاول. هيا وزي ما جاتش تاع التخمام، التخمام هو اللي قتلوني به. ما هذه تاع تكون خفيف normalement ان شاء الله تكون ساهل، يعني فيها الخير كما يقول لك. ما جاتش كاع تخمام، احكم جدك. Yep، انا اداها ليش نهبط عليهم هذا؟ ولا لا تهبط عليهم. اصبر، انا قال لك calcul تهبط هذه. ايوه ايش، ايوه ايوه، اح اح كيف حكمتني؟ تقول ليش بالخف. تيماجيني كنت زعما كلش كيما ال challenge الاول. لا لا ولا كنت تتوقعها كيما ال challenge الاول. روح هيا bien، مشي كاع كيف كيف سمعتو زهرك. Mais ما تحسيش بالك كاين الناس اللي شايف يخمو بزاف. ال challenge الاول جاهم بخير، ال challenge هذا اللي تسحق تكون خفيف. Electric slide، مش عارف نترجمها لكم. لا فوق هذه حي حي electricity. اش تبن تبن، لازم تبقى فوقها، لازم تبقى في الطرف parce que شو كي تطلع تكابرا تيكون عندك بوا. اولا لا كيفاش خرج صوتي تاع زهر. اولا لا easy easy. والله واعرين زعما. كان جا واحد هكا تاع يكره بالخف يقول ما كان لا challenge الاول جا صعيب، سمع impossible challenge الاخرين. زعما ال challenge الاول هو السهل و challenge 2 هو الصعيب كاع. Next 3 challenges done already. الرابع tangled up in blue. اي اي اباك شغل كيف هكا نستنى زعما surprise شي حتكون تخمام ولا اوه. محاولة الأولى فاشلة. ضربة لازم تعرف شد يا سما، لازم تموت. تبان لي لازم تموت. شعب ما بغاش دير بيهم هذو العقدات. سي الابيض سي. شا درت؟ خليني نخمم في غرضية، تعصبونيش. اوه حيا حين بالتي ذوك البرامج اللي طفوا ديك تريسيتي ولا كش عفسه تسحقهم، يسمى كي يعاودوا لك سما تسحقهم. فاش تسحقهم؟ صح، لازم تديهم ال côté الاخر. ايوا الشبيبه bon هذا فيه اللوش impossible هكا تبيك تفوتهم فوق. ايه سما تديهم الجهة الأخرى وقيلا باش تخبط ديك ال ventilo تحبس. هاوك صح oui، هاوك ذاك اللي تسلك ورا فمك داخل. توري لي توري لي بصباعك هذا. ان شاء الله impossible هذه تاع مدارك حتى عفسه شغل زياده باينه بلي كل حبسه تسحقها، surtout هذو الكاريات. Mais كيفاش تبني pont؟ بعد محاولات طويلة، يعني ما اكذبش عليكم، و tricher واحد شوية يعني بال hint اللي جايين في ال jeu، اكتشفت الحل يعني، والذي استغرق مني، تبا، استغرق مني يعني مدة لن تصدقوها ابدا، وهي قرابة 48 دقيقة. نعم، والحمد لله على نعمة المونتاج. Sinon كان راكم بقيتو معايا تشوفوا 48 دقيقة كيف التسيا وكيفه. المهم هكذا هو الحل، عفسة سهلة ماهلة، الجاهل يعرفها، mais انا ما عرفتش. سما انا مانيش جاهل، انا ذكي جدا. هذا ما كان ياك تكبر نديركم زعما ذوك المحاولات، mais ما عندها حتى فايدة، والله ما عندها حتى فايدة. حاطهم في الزوج. Non، تبا. ايوا oh là là، تتمسخرش زعما كاع. قد ما قلت باللي خلاص ودوك التخمام وكاع جابوا لي تخمام ماشي غير خشين. واه هي راهي تبان لكم باللي ساهله كي تشوفوا الحل وكي تشوفوا باللي قصيره، mais والله لا عانيت، والله غير عانيت، ما عانيتش على جالكم. ما لي زعما شايف يكسر راسو ويطرطق روحو في فيديو وبعد يقول باسيت على جالكم وما كاينش les vues. راني باسي على جال روحي هنايا، انا les vues انا حيفيدوني، دخلوا لي دراهم، ما قال لكم ما كاينش دراهم في الجزائر، mais معليش، mais jamais حنقول لكم باللي صح راني ندير هادو les vidéos زعما بارطاجيهم معاكم، mais jamais نقول تعبت على جالكم، ما جاياش، مش impossible اللوم زعما واحد ما يشوفنيش. المهم هذه اورسيجي مشى قال لي نحضر في صوالح. Next. الأحجية الست صار منا بعد ما ذو الأحجيات تحوس عليهم، ذو challenges تحوس عليهم بالسيبهم. مش درنا 5، هما ذوك 6. Oui في اي non هذه 5، درنا 4 صح. اي صح، triangle واحد محسوب easy، و زوج محسوب medium، و3 محسوب hard challenge. Okay be quick or be dead. اي اسمع لازم تكون خفيف sinon تموت، هذه هي الشر اللي يقول. اوه اصبر. شنو ندير درك؟ سهلة هذه، سهلة ميلحقش، باينة بلي ماشي سهلة، باينة. نسحقو الكرتونة ندوها من هنا. بقى هذا العيار يتبع فيا. روح روح طبع روح. درت مسخاش كيف حكمني فمك. صوتيت فوق. هاكا لازم تسيباريهم parce que يتبع واحد على واحد. اش اح اح go go الابيض go go. اليوم نهبلو. ايوا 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 قلت لك تكليخه تاع كلاب. كل يحكمني درك تبلنا. والعفسه اللي دايرينها شغل مصعبينها واحد شويه، ماشي صعيبه mais. لازم في الزوج يكونوا فما. زعما شتو كيما لحقت مع الاحمر، كان اذا شتو l'épisode من البداية زعما كان واحد فيهم يلحق ساهله، mais لازم توصلهم في الزوج، هي العفسة الصعيبه. اوه زعما الكرتونه راهي محطوطة سوا من حطيتها انايا. Challenge 5 done. Challenge 6. اسمع كوا ندير deux épisodes وهي فراتة. هذا ساهل لكم تشوفوا triangle واحد. You keep me hanging on. خليني معلق. تبان شسرة. ايه no بصح وين نروح؟ تتمسخرش، وين نروح؟ ايوه حاجة حاجة. ايه شيما تا هذيك اللي راهي الفوقا راهي تبوشي وقيلا تهبط حتى لتحت تسناها. التمسخرش، ما تقوليش راح نستناها كاع هكا. ولا لا اش كيفاش تمشي؟ شوف روح هملها لك انا. اوه اصبر تبا. شوف ميتو ما نكروش كيفاش تمشي. تمسخرش والله جاو زوج. Non. C'est bon. Oh là là. Mais والله غير يبقاو هادو يصعبوها 1000 خطرة على ذاك تاع التخمام، parce que تاع التخمام كابو تقطع l'espoir، même هذوك كابو تقطع l'espoir mais عارف زعما ال ending، mais الاخرى لازم تريشي كون ما تعرفش. Challenge 7. No هذا 8. Wow ثلاث مثلثات وتحرش. تتمسخرش صعيبة كاع هكا. وين راه السابع؟ شو يستنى فيا؟ وهذا شوف medium، هذا fear of the dark، خوف من الظلام. باين هذه déjà فاتت عليا، donc لازم دوك اللوحات تطلعهم، دوك الخشبات باش تطلع فوق. Non الخشبة مش خارجة. ايوه تعاود ترجع، لازم واحد يشدها. Mais ياكلني هذا يلحق حتى ليه. عجبني كي بدا يشوف ليه للور، سما تقربيه تاعو تصبي يمشي بالحفاظ. والله وصل حتى لهنا. والله الابيض روح لا هي تشوف. اطلع يا تمسخرش، بنت لي ما يلحقش فهمك. ايوا هاك. اوه رايح الاحمر. اح تبا لك كيفاش شافني بلي نفهم. ايوا دوك هادي تطلع شي كاين من اوه اوه اصبر تبا راني نتشنقل. يقولك رب صدفة خير من 1000 ميعاد. ومن بعد عقدت روحي ما تمسخرش، لازم نعاود نفك روحي. تحلب لي تحلب لي. نفس principe. يا جدك ديراش بيا في الدقايق التوالى كي العيا. هاي انت هاي. ايوا لازم ما تسيباراش. ايوا ايوا please please ما تموتش please go روح. Oh là là. بهذا نقولكم بزاف على l'épisode هذي، نشوفكم l'épisode الجاي ان شاء الله مع التحدي الثامن. درنا 7 بزاف épisodes، ماكنتش باغي نطولها بزاف mais جاو طوال وماش باش ما نبانش بلي تريشيت، donc تحتمت عليا ندير لكم قريب كلش. المهم نشوفكم extra bye.